بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. النهاردة إن شاء الله هقدم لكم وصفة ممتازة جدا بتعالج اللي هي أعراض نزلات البرد والكحة، بتعالج احتقان الحلق، وبتعالج التهابات الشعب الهوائية والالتهاب الرئوي. طبعا من المعروف إن الرئة لما بيحصل فيها الالتهاب بتاخد وقت طويل على ما بتبدأ تشفى أو تبدأ تجدد خلاياها مرة أخرى. في ناس كتير بيمشوا على أدوية، يعني بياخدوا مضادات حيوية، بياخدوا كورتيزونات، وبياخدوا أدوية مضادة للالتهابات وأدوية موسعة للشعب، وبيفضلوا برضو فترة نتيجة ياخدوا الأدوية دي ما بتجيبش نتيجة. طبعا أنا هقدم لكم دلوقتي وصفة ممتازة جدا هتغنينا عن كل الأدوية ديت، بحيث إن احنا نقدر ناخدها بصورة آمنة ونستمر عليها فترة طويلة بدون أي أعراض جانبية. الوصفة دي بتتكون من 4 مكونات. المكون الأول اللي هو أوراق التليو. هنجيب أوراق تليو كاملة زي دي كده. طبعا الأوراق الكاملة ميزتها إن هي أي حاجة ورق لو إحنا طحناها بتبدأ تفقد المكونات بتاعتها، يعني الزيوت اللي موجودة فيها تبدأ تتكسر، الزيوت الطيارة بتبدأ تطير. ولذلك أي حاجة يا جماعة ورق بنستخدمها ورق كامل، ما نطحنوش أو ما نكسروش. يبقى أوراق التليو دي ميزتها إنها بتعالج احتقان الجيوب الأنفية لو عندنا نزلات برد أو احتقان الجيوب الأنفية، واحتقان الحلق، واحتقان والتهابات الشعب الهوائية والرئة. برضو لها ميزة هامة جدا إن هي بتعالج الصداع اللي هي ناتج عن التهابات الجيوب الأنفية. الجيوب الأنفية بتعمل صداع شديد جدا، التليو ده ميزته إن هو بيعالج الصداع ده. وكمان له ميزة هامة جدا إن هو مهدئ للأعصاب، يعني بيعالج القلق واضطرابات النوم اللي هي بتبقى بالليل، اللي بتبقى مصحوبة مع السعال المستمر. يعني في ناس بتعاني من سعال بيستمر بالليل نتيجة الحساسية، طبعا بيبدأ بالليل يزيد، الإنسان يبقى مش عارف ينام، عنده قلق مستمر. أوراق التليو دي بتبقى ممتازة جدا، بتعالج القلق واضطرابات النوم اللي عندنا دي. المكون الثاني اللي هو أوراق اللي هي الجوافة الكاملة. برضو هنجيب أوراق جوافة كاملة زي دي كده. وأوراق الجوافة ممتازة جدا، برضو بتعالج اللي هي السعال الشديد أو الكحة الجافة، بتعالج برضو احتقان الجيوب الأنفية، وبتعالج الشعب الهوائية. فيها ميزة هامة جدا إن هي بتدوب البلغم اللي هو مترسب في الشعب الهوائية، اللي هو بيسد الشعب الهوائية ويخلي فيه اضطرابات في التنفس. برضو البلغم اللي هو موجود أو المخاط اللي هو بينتج عن الأنف اللي هي في نزلات البرد، بتدوب برضو المخاط دوت، بحيث ان احنا نقدر نتخلص منه ونتعالج من اعراض البرد اللي موجودة عندنا. كمان هنلاقي فيها ميزة هامة جدا ان هي بتحتوي على مكونات مضادة للميكروبات. يعني لو عندنا احتقان ناتج عن البكتيريا، يعني عدوى بكتيرية او حتى فطرية، بتبدأ اوراق الجوافة ديت تقدرنا على الميكروبات ديت. كمان اوراق الجوافة بتحتوي على فيتامين سي، على مجموعة كبيرة من مضادات الأكسدة اللي هي بتقوي الجهاز المناعي علشان يقدر يتغلب على العدوى اللي موجودة، سواء بقى عدوى بكتيرية أو فطرية أو فيروسية. تبدأ أوراق الجوافة تحارب لنا العدوى اللي موجودة دي. برضه أوراق الجوافة مهدئة زيها زي التليو، بتهدي الأعصاب، يعني لما نيجي ناخدها بالليل تساعدنا على النوم وتقلل الأعراض اللي هي بتعمل توتر عندنا. ثالث مكون من المكونات هو حبات لبان الذكر. نجيب كده حبات كاملة من لبان الذكر، تبقى حبات صافية بدون أي شوائب، لأن الشوائب دي ممكن تعمل لنا ضرر. بتبقى طبعا بيبقى لونها كده أصفر مائل إلى البني. حبات لبان الذكر ده ميزته إن هو بيقدرنا على كل البلغم اللي موجود عندنا في الصدر، سواء مترسب في الشعب الهوائية أو المخاط اللي بينزل من الأنف، بيبدأ يقدرنا عليه نهائي ويطرده بره الجسم. له برضه ميزة هامة جدا اللي هو بيمنع تكوين المركبات اللي هي بتسبب الاحتقان وتقلصات في الشعب الهوائية. المركبات دي اسمها الليوكوتراينز، دي اللي هي لما بتزيد في أثناء اللي هي الأعراض اللي احنا قلنا عليها ديت، بتبدأ تعمل التقلصات في الشعب الهوائية، بتعمل احتقان في الحلق واحتقان في الجيوب الأنفية. اللبان الذكر بيبقى مفيد جدا ليها، ودي بنلاحظها ان هي عند الناس اللي هي بتحس بتزييق في الصدر او بيحصل كده صفير في الصدر مع التنفس، برضه بتبقى اعراضها واضحه جدا عند مرضى الربو، وبالتالي اللبان الذكر بيبقى ممتاز جدا ليهم عشان تختفي الاعراض دي. المكون الرابع اللي عندنا اللي هو عسل النحل الصافي. هنجيب كده عسل النحل الصافي، يكون نوع جيد ما يكونش مغشوش.
عسل النحل طبعا له مميزات كتيرة جدا ومعروفة ان هو بيلطف الصدر والحلق، يعني يمنع الاحتقان بتاعهم. برضه مفيد جدا للبلغم، سواء بيدوب البلغم اللي موجود او بيطرده. برضه بيحتوي على مجموعة كبيرة من مضادات الأكسدة، مجموعة كبيرة من المضادات الحيوية اللي هي بتحارب العدوى اللي بتصيب الجهاز التنفسي. المكونات دي طبعا هنستخدمها ازاي؟ هنجيب طبعا كوباية مية، يعني اللي هي بتحتوي على من 150 ل 200 ملي، وهنضيف عليها 3 ورقات كاملة من التليو، و3 ورقات من الجوافة، ومن حبة لحبتين اللي هو لبان الذكر، بتكون كده حجمها في حدود حجم حبة الفاصوليا. هناخد ال3 دول وهنغليهم مع المية اللي هي كوباية المية، هنغليهم لمدة 5 دقايق. وبعدين بعد ما نصبهم في الكوباية هنبدأ نضيف عليهم معلقة صغيرة من عسل النحل، ونسيبها برضو لمدة 5 دقايق. تنقعوا كده بعد الغليان، نسيبها لمدة 5 دقايق، وبعدين نشرب المشروب ده دافي. نشربه مرة على الريق الصبح، ومرة بالليل قبل النوم، طبعا مرتين في اليوم أقل حاجة. لو عاوزين نزود مرة في النص هيبقى ممتاز جدا، ونستمر عليهم لحد ما تختفي الأعراض اللي احنا بنحس بيها نهائي. طبعا هيكون استخدامهم آمن، مفيش أي مشكلة، يعني مفيش أي ضرر منه. في بس ملاحظة بسيطة، اللي هو مريض السكر مش هيضيف عسل النحل. يعني يا جماعة مرضى السكر ما نضيفش معلقة عسل النحل عليهم، يعني نكتفي بالثلاث المكونات دول: تليو، ورق التليو، ورق الجوافة، واللبان الذكر، وبرضه مفعولهم هيبقى ممتاز جدا. طبعا آمنة الاستخدام لكل الحالات ولكل الأعمار، لكن اللي هي بالنسبة للحامل ما تستخدمهاش إلا بعد استشارة دكتورة النساء اللي بتتابع معاها، عشان تبقى أكثر أمانا وتبقى مطمنة وهي بتستخدمها. وفي النهاية أتمنى لكم السلامة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.